البنات، مرحبا بكم فيديو جديده. La vidéo ديال اليوم غادي ندير لكم هاد smoky eye اللي بزاف بزاف منكم طلبوه مؤخرا ملي درتو fashion show وليت لكم سناب شات، donc la famille ديال سناب شات طلباتو، bien sûr غادي يحضر. Donc هاد smoky eye طلبتوه بزاف بزاف مني. في الحقيقة سهل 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 بزاف. غادي نخلي لكم tutoriel اللي غادي ندير لكم فيها غير عينيا، اما ال fond de teint غادي نكون درتو لكم في فيديو قبل من هادي، غادي نخليها لكم في شي بلاصة هنايا في ال screen، وغادي نخليها لكم حتى في صندوق الوصف باش تشوفوا كيفاش خدمت ال fond de teint ديالي. تنتمنى هاد ال tutoriel تعجبكم ونخليكم تفرجوا فيها. Donc حجباني déjà مصايبين. اول حاجة غادي نبدا بها في عينيا هو ال primer، وباش نوحد اللون ديال العين من الفوق غادي نستعمل هذا ديال Essence اللي سميتو I Love Stage. غنديرو في عيني كاملة، quantité كبيرة باش نتاكد انه عندي une base مزيانه. Les palettes اللي غادي نكون كنخدم بهم اليوم هما هادو، هادي ديال Kat Von D اللي سميتها Light and Shade، دايرة بحال هكذا. وغادي ناخذ une couleur ولا جوج من هادي ديال Morphe 350 اللي كلها mat. ماشي ولا بد انه يكون عندكم هاد les palettes هادو بالضبط، المهم هو انكم تاخذوا هاد les couleurs من شنو ما palette كانت عندكم في الدار. Donc غادي نبدا باول حاجة، هو غادي نحط على هاد la base واحد ال eye shadow اللي حتى هو في نفس la couleur. غادي ناخذ هذا باش نثبت la base ديالي. Alors مورما تثبت la base غادي نجي وناخذ هاد la couleur هادي اللي واحد orange خفيف، وغادي نبدا ب le creux ديالي. غادي نجي ونحفر به عينيا. موراها غادي نجي وغادي ناخذ هاد l'orange هذا، يمكن لكم تاخذوا اي orange عندكم، هذا هو اللي غادي يبين ليا ديك ال dégradé في smoky ديالي، وغادي نجي حتى هو نحطو باش نحفر به عينيا. ولكن هاد la couleur بغيتها تبان بزاف، حيت من بعد ملي غادي نديرو ال marron خاصها تبقى باينة باش تعطينا ديك ال dégradé. دوزو la palette ديال Kat Von D، وغادي نبدا نخدم بشوي بشوي وانا كنغلق ديك le marron. Donc غادي نبدا بافتح واحد من هنايا، غادي ندوز هذا اللي حداه، ومن بعد غادي نمشي لهذا اللي بحال واحد البوردو اللي غادي يعطينا واحد la couleur كثر في ال marron. وإلا حسيت براسي باغية نجهدو كثر عاد غادي ندوز لهذا ال marron هذا اللي مجهد شوية. هذا كنحطو غير هنايا وما كنديباسيش le creux ديال عيني، ما كنديباسيش فين حفرت عينيا. La couleur الثانية عاوتاني البنات كنهز غير شوية كن estomper وعاد كنبقى نزيد في la couleur، ما كنهش بزاف ونحطها في عينيا. وانا كنزيد الالوان كنعاود ناخذ هذيك la brosse اللي درت بها la couleur لي orange من قبل، وكنتاكد انني كن estomper داك الجناب. ساليت les couleurs les marrons اللي غادي ندير فوق عينيا كيبانو شي حاجة بحال هكذا. غادي نجي estomper بهذيك la couleur ال orange اللي درت في الاول. Donc تناخذ واحد شوية منها و تن estomper بها باش نخلي ديك ال dégradé اللي في عينيا. غادي تاخذوا غير كحل ولا قلم الكحل عادي، كتهز عينك وكتكحل من التحت. غادي ندير الماسكارا، كندير هاد Big Shot، غزاله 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 البنات. ملي كديروها غير بوحدها بحال عندكم les faux cils، mais كنزيد انا ال faux cils خصوصا الا كنت خارجه. donc غادي ندير غير شوية ديال الماسكارا غير باش يدمجوا ليا الشفار ديالي مع الشفار الاصطناعيه، وغادي نركب الشفار الاصطناعيه ونرجع لكم باش نوريكم التحت ديال عينيا. غادي نجي وناخذ نفس الحاجة اللي درت فوق عينيا. donc غادي نبدا بديك ال orange، غادي ناخذو هو اللي غادي نديرو من التحت، ومن بعد غادي نجي ندير le même dégradé ديال les marrons اللي كنت درت. عينيا درت هي الماسكارا، ما درتش الكحول، ما تيعجبنيش انا كاع ندير الكحول من التحت حيت تيجيني بانه تتسد عينيك واحد شوية اكثر. الا خدمتي غير هاد ال eye shadow التحتاني وحليتي به عينك ودرتي الماسكارا تجيني بالكفايه، ما نحتاجش ندير سميتو ايلاينر من التحت. غادي نجي ونعطي واحد شوية ديال ال highlight في عينيا. غادي ناخذ هاد ال loose shimmer ديال سيغما اللي سميتو Felicity. شوية ديال ال highlight بهادوك loose shimmers غير في الجناب ديال عينيا وصافي. vu que درت عينيا chargées بزاف بزاف، غادي ناخذ ال nude، نتوما ال nude اللي بغيتو، هذا ديال تريستيك وكله ممسوح بكثرة ما كنستعملو كله ممسوح، داير بحال هكذا ما بقى فيه والو. تنتمنى هاد la vidéo تكون عجبتكم، ما تنساوش ديروا subscribe، تضغطوا على الجرس باش يبقاو يوصلوكم les vidéos ديالي، وما تنساوش ديروا لي des j'aime وتخليو les commentaires ديالكم على كيفاش جاكم هاد le look، و اي ميك اب واحد اخر ولا des tutoriels واحد اخرين او لا اي فيديو اللي كنتو باغيين تشوفوها في هاد القناة، خليوها لي في les commentaires ديالكم، ونشوفكم مرة اخرى ان شاء الله. سلام.